سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير البنات؟ سنة سعيده، تدخل عليكم الصحة والسلامة والسعادة ان شاء الله، باش ما نويتو في خاطركم يا رب. اليوم النهار الاول لينا في 2024، نتمنى بالصحة والسعادة ان شاء الله يا رب على الجميع، تعم الفرحة على الجميع، والله ينصر خوتنا في فلسطين يا رب يا رب، نصر قريب ان شاء الله. البنات بغيت نوريكم دابا اشنو غنوجد، شنو دايره. جبت جنيوحات ديال الدجاج، شكون اللي كيعجبها الجناوح؟ شكون عشاق جنيوحات ديال الدجاج؟ غنوريهم لكم. ها هما، جبت جنيوحات ديال الدجاج البنات، ها هما نوريكم، غاسلاهم وموجده، غاسلاهم مزيان، غسلتهم البنات، ها نتوما شوفوا ما فيهم لا جلده لا والو، محيده، وغسلتهم بالحامض والملح والسكينجبير. كدير الحامض والملح والسكينجبير، رقدتهم مزيان بعدا وغسلتهم بالملح والحامض والسكنجبير، غسلتهم مزيان وخليتهم كيتسقطروا. هما البنات غندير معكم التوابل دابا اللي كندير فيهم، كيجيو البنات خطيرين وحق الله العظيم، كيجيو فنين ما تشبعيش منهم. غنديرهم في اللاطه وغندخلهم في الفران، وغنوريكم التوابل اللي غندير فيهم دابا. غنجيب البنات هانتوما هاد البانيو كبير شوية باش نحيد هاد الحامض اللي هنا، ها هما كيبانوا لكم ياك؟ باقي شوية الحامض هنا نحيدو. انا حتى غسلتهم وساليت وعصرت عليهم واحد نص حامضه، غسلتو وخليتهم كيتسقطوا وعصرت عليهم واحد نص حامضه باش كيعجبني الدجاج ما تكونش فيه ديك الصفوريه. البنات عندي هنا معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال البزار، جوج معالق صغار ديال السودانية، ومعلقة ديال الكمون. هادشي اللي عندي هنا، خرقوم، عرق، سكينجبير، الكمون، السودانية والبزار. الناس اللي كيبغيو الحار هما اصلا كيبغيو يجيو حارين، كيجيو فن البنات. درت جوج معالق ديال السودانية ودرت معلقه وحده ديال البزار، انا عايزه هي الحار. المهم نتوما الحارة اذواق. نديرهم كلهم بحال ما هكا، بسم الله. هانتوما درت عليهم هاد العطريه ياك. غنزيد عليهم البنات، غنزيد عليهم شوية من هاد الطعام، غندير واحد شوية، ما غنديرش منها بزاف، انا كيعجبني اللون، واخا راه غادي يجي فيهم اللون مع التوابل ديال فيهم، غندير واحد شوية هكا. هانتوما ونوريكم شنو غندير معاهم. غنجيب اختي هذا الربيع، هذا الربيع انا طحناه هو الثومه، هذا طحنته البارح هو الثومه موجداه. هذا الربيع والثومه، هذا الربيع البنات طحنته في الطاحونه، في الطاحونه ديال الربيع طحنته هو والثومه. ها هما غندير، درت جوج معالق كبار ديال الربيع مقصص مزيان، طحنا معاه الثومه ياك البنات. ودابا البنات كنت نزلت واحد الفيديو تاع الحوسة ديال ديك المهمة، نزلت الفيديو باش وريتكم، قلت لكم راه غنبارطاجي معكم كيفاش الطريقة ديال الخبيزه والطريقة باش غندير الحوسة، ولكن راه كان جاني واحد الظرف طارئ وهبطت لدارنا، مشيت لدارنا وليت ما طيبتش، ما طيبتهاش ديك الساعة، وفاش رجعت طيبتها عادي، قررت ودرتها في طاجين صافي وما فيلميتهاش وبقى فيا الحال والله، كنت باغا نبارطاجيها معكم. المهم دابا هانتوما جني واحد ديال الدجاج، وريتكم التوابل اللي درت. غنوريكم شنو غنزيد دابا. نزيد الملحة، وما تقويش الملحة اختي، ديري غير شوية الملحة حيت ما كاين لا بلو اللي غيشرب لا والو، وحيت هما مغسولين في الملحة وداك الشيء غيكونوا شربوا الملحة شوية. وغندير اختي شوية زيت العود، مابقاش عندي الزيت، ندير واحد شوية ديال زيت العود هكا، بسم الله. وغندير اختي شوية لاصوص هذا، وغندير شوية القزبر، القزبر كامل البنات، القزبر كامل مطحون راه زوين في الماكلة، ما كيخليش حاجة تضرك. غندير واحد شوية هكا، كندير منه شوية صافي. هادشي اللي درت هانتوما البنات. وغنعصر عليهم واحد شوية الحامض عاوتاني، الدجاج راه كيبغي الحامض ما تخافيش. الله يجعل البركة. وغادي نخلطهم بحال هكا البنات. خلطهم اختي بحال ما هكا، خليهم يشربوا شوية العطريه وستفيهم في اللاطه ودخليهم في الفران. تشعلي عليهم من التحت ومن الفوق، تشعلي من التحت ومن الفوق. ما كان مده نص ساعه، ساعة الا ربع كيخرجوا البنات. شوفوا بعدا كيجاو دابا، شوفي كيفاش كيبانوا. هانتي شتي معطرين وفيهم ريحه الحامض، كيجيو غزالين البنات. غنشعل، شتو التوابل كتبان. جاو البنات هما جاو معطرين وزوينين. غنخليهم يرقدوا واحد نص ساعة هكا، غنخليهم نغطيهم وغنخليهم واحد نص ساعه. وعندي لاطه غاسله وموجداها، غنستفهم في اللاطه وغنشعل عليهم الفران 180 درجه من التحت ومن الفوق، نص ساعة ولا نص ساعه، ساعة الا ربع كيكونوا طابوا موجودين. بديت نشلل ايدي بعدا وغنقول لكم شنو غندير معاهم. عندي هنا خس، خلي جنيوحات ترقدوا. عندي هنا خس غاسلاه ومرقداه في الحامض. دابا غنسقطرو عندي هنا خس ونص خياره وخصه، نص خصه ماشي خصه. غنديرهم salade ياك، نصاوب شلايده. عندي اختي هنا الروز، ها هو غنديرو تسلق. عندي اختي هنا الروز، غنسلق الروز وغندير معاه الزيتون كحل وال maïs، الذرة. ها هو جبت واحد الحكيه تاع الذرة، ها هو. عندي باغا ندير الروز يتسلق، خليت الشناوح كيترطبوا ياك، كيشربوا العطريه. عندي الروز يتسلق، ملي غيتسلق ندير معاه ال maïs والزيتون كحل ومايونيز، وغنصايب شلايضه عادية ديال الخس والخيار، ونشوف واش غندير معاه فلفله حلوة ولا لا. ملي غنبغي نصاوب الروز البنات غنبارطاجي معكم الفيديو. المهم دابا وريتكم الطريقة ديال الجنيوحات. الناس كيعجبهم الجناح، راه والله حتى كيجيو فنين، كيجيو بنين غزالين، ما تشبعيش منهم. انا بعدا عزاز عليا. كتشرمليهم بهاد الطريقة، كتجيبهم تغسليهم في بالملحه والسكينجبير والحامض، غسليهم مزيان، كيبغيو الغسيل. ملي تغسليهم مزيان خليهم يتسقطروا، وديري فيهم التوابل اللي وريتك دابا، وخليهم واحد نص ساعة يشربوا العطريه. البنات ملي غنبغي ندير الروز غنبارطاجي معكم، ونتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، ونتمنى يكونوا الفيديوهات كيعجبوكم. وما تنساوناش البنات من ال partage مع العائلة والاصدقاء، وسنة سعيدة مرة اخرى. نخليكم البنات شوية ونديكم كيفاش كنصاوب الروز.